سلام خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم جبت لكم حلوه ديال الكوكو السميده اللي كتجي غزاله وزوينه وكتجي مشقوقه كيف ما كتشوفوا. كتجي رائعه وكيف ما كيبان لكم كتجي هائله. ندوزو المقادير. كيف ما قلت لكم الحلوه كتجي مشقوقه وكتجي زوينه، وكتحتاج 250 غرام ديال الكوك. بالنسبه للسميده كتبقى على حسب الخليط، كتحتاج 200 غرام ديال السنيده وجوج معالق ديال الكونفيتور حامضه محكوكه لاغوم ديال الحامض، وكتحتاج خماره وحده وكاس ديال العنبه ديال الزيت وثلاثه البيضات. بالنسبه للسميده الرقيقه فهي خاصنا نوضعوها على حسب الخليط، حيت كل السميده شحال كتهز. كاين لينا تهز لينا اكثر، يمكن لينا تهز لينا اقل من 200 غرام. على بركه الله غادي نوضعوا البيض بهذا الشكل هذا. قلت لكم البنات هاد الحلوه كتجي هائله، كتجي زوينه بزاف، كتجي خفيفه وكتشقق بزاف. بالنسبه للسنيده انا درت 200 غرام، يمكن لك انك تنقصي من السنيده كل الذوق ديالو في الحلاوه. يمكن لك انك ديري 150 غرام ديال السكر فقط. انا شخصيا كتعجبني الحلوه اللي ما كتكونش فيها السكر بزاف. خاصنا ضروري نحكو البيض مع السنيده. من هذا المنبر كنشكر الناس اللي انضموا للقناه ديالي، وكنتمنى انني نكون في المستوى. وبالنسبه للناس اللي كيتفرجوا فيا جداد، نتمنى انكم ما تبخلوش عليا بالدعم ليكم او بالدعم ليا باش تكبر الصفحه ديالي ونبقى ديما نوافيكم بالجديد باذن الله تعالى. كيف ما قلت لكم خاصنا ضروري نحكو البيض مع السكر باش تذوب لينا هذيك السنيده. نضيفوا الزيت. انا شخصيا كنحماق على هاد الحلوه ديال الكوك والسميده، من صغري كتعجبني وخاصني نديرها في اي عيد. كنخلطو مزيان البنات، نبقاو على هذا الشكل حتى كتبان لينا ولات بحال الكريم. نحاولوا ناخذوا القشور ديال الحامضه كتجي بنكهه الحامض، كتجي رائعه. ناخذوا معلقه صغيره ديال لاغوم ديال الحامض. كيف ما قلت لكم كتعطي اللون ومن طون كتعطي النكهه زوينه. هي نتوما غادي تشوفوا الفرق في اللون.
كنبقاو على هذا الشكل هذا. كناخدو معلقه كبيره ديال الكونفيتور او المربى ديال الحلويات، ما يكونش خاطر بزاف. كناخدو خماره وحده وكناخدو الكوك كيف ما كتشوفوا. الكوك اللي خاصو يكون من النوعيه الممتازه، خاصو يكون مزيان زوين بهذا الشكل هكا. كنحاولوا نخلطوه كل شيء نوضعوه. كيف ما كيبان لكم اولا كيف ما قلت لكم باللي راه خاصو يكون الكوك من النوع الممتاز، يعني باش تجينا الحلوه زوينه. خاصنا نحكوه ما بين صبيعاتنا ويطلق لينا بحال الزيت، وما كيكونش صفر بزاف، كيكون ابيض وما كيكونش غليظ بزاف. كنبقاو غاديين على هذا الشكل هكا. بالنسبه انا هنايا عندي 200 غرام ديال السميده رقيقه. كيف ما قلت لكم على حسب، يمكن ليا نضيفها يمكن ليا لا، خاصني نشوف على حسب الخليط. الا تماسك ليا الخليط صافي، ما يمكنش ليا نزيد. الا كان مازال خاص يمكن ليا نزيد. كنبقاو غاديين بشويه بشويه. اذا فالسميده رقيقه اللي حتى هي خاصها تكون من النوعيه الممتازه، يعني ما خاصهاش تكون غليظه بزاف، خاصهاش تكون رقيقه بزاف، خاصها تكون مزيانه يعني سبيسيال. وكنبقاو غاديين على هذا الشكل هذا على حسب الخليط كنضيفوها. هانتوما كيف ما كتشوفوا الخليط بدا كيتجمع. نزيد شويه نشوف دابا. نحاولوا اننا نخليوها رطبه، منقصحوش العجينه باش الحلوى تجينا خفيفه وتجينا رطبه، يعني يجي غالب عليها الكوك. ثم كيف ما كتشوفوا بدات كتجمع لينا. كنظن انها صافي جمعات لينا العجين، ما يمكنش لينا نزيدو شي حاجه بحال هكا. خصاتكم هانتوما شو العجين جمعات. اذا صافي ما بقاش خاصنا نزيدو السميده رقيقه. وندوزو دابا كيف ما كتشوفوا. خدينا طاوه، خدينا سكر كلاصي سبيسيال، وخدينا واحد الصحن درنا فيه واحد شويه ديال الزهر. نحاولوا نوضعوه على هذا الشكل. نحاولوا اننا نديرو كويرات متساويين باش ما تجيناش وحده كبيره وحده صغيره. كنحاولوا اننا نوضعوا صحن اللي فيه سكر كلاصي ونجمعوا فيه الكويرات. كيف ما شفتوني كندير. كتجي هائله ومع النكهه عفوا ديال الحامض، كتجي رائعه. المذاق والنسمه كتجي زوينه بزاف. وكنبقاو غاديين على هاد الشكل هكا حتى كنساليو الكويرات ديالنا كما قلت لكم.
بالنسبة للسكر كلاصي خصو يكون سبيسيال باش ميتحرقش لينا في الفران. كنحاولو اننا نعمروها كلها سكر كلاصي مزيان. على هاد الشكل هذا كنوضعوها في الطاوة. نحاولو ما نخليوش الاطراس ديال صبيعاتنا في الحلوى. وكنبقاو على هاد الشكل هذا حتى وكان كنساليو الكويرات ديالنا. بالنسبه للحلاوه كيف ما قلت لكم تقدروا ما ديروش هذيك 200 غرام كامله ديال السكر لحقاش عاود كدير السكر كلاصي. وكنظن ان الحلاوه بزاف شخصيا انا ما كتعجبنيش. كنبقاو غاديين على هذا الشكل حتى وكان كنساليو الحلوه ديالنا. ومن بعد منين كنعمروها الفران خصو يكون سخون وكنخشيوها هانتوما كيف كتشوفوا. كنحاولوا اننا نوضعوها الفوق حتى وكان كتشقق عاد كنزلوها لتحت غير تشد واحد شويه وكنخرجوها. ما كتبغيش طياب بزاف كتجي رائعه وهائله البنات. نتمنى انها تعجبكم وما تنسوش انكم تدعموني في القناه ديالي وشكرا.